اللهم بارك. يلا stop الفردوس. هذا salle ديال الانترنت. شي انا دابا غادي طيب انك يلاه جينا وتحيه. انت راه زعما انت البلاد راه غاده مزيانه، باش نكونوا عاوتاني واضحين. السلام عليكم، بخير. يعني حنا دابا عطينا عاوتاني نديرو sport. شحال هادي ما درت الرياضة، دابا قررت انني نرجع الروتين ديالي ديال الرياضة وال sport وال motivation. الصراحة الرياضة والله حتى كدير واحد المفعول سحري، واحد الدوبامين كيطلق في الذات زعما الصراحة. وملي كدير داك المجهود عاد باش كتحس بيه. يعني اي حاجة في الحياة كدير مجهود عاد كتاخد النتيجة، ماشي العكس. وحنا دابا حاطين الطروق، واحد الضوء عندي هنايا، الضوء عندي كيشعل راسو، غير كتوصل كيشعل راسو. خديتو من علي اكسبريس، شي حاجة ناضية، كيشعل راسو غير كتوصل تاني كيشعل الضوء، ناضي ناضي. شو الصباح كده، صباح زوين، صباح ديال ال motivation. هانتوما هادي معايا عاوتاني. يلا صوب، يلا صوبت هاد الباب. داك السيد اللي عندنا كاري عندنا كيف هي خويا عبد الكريم. الباب يلا صوبتو، كان الدفع داك الحيط، دفع الباب ولا الباب مزير، مزير الباب. علاش حفرت هنا جوج المعلم، حفرنا هنايا وقادينا. وحنا غاديين عاوتاني شوية sport، داكشي ديال السينما. المزيكا ضروري ديال ال motivation. ولا احمد عمارة بعض الخطرات كنخدمو المهم هادي كتصنت ليه، كيعطيك شي حلول في الحياة، كيعطيك بزاف النصائح زوينين، وهو باش خدامين وهو باش عايشين. الصراحة كنحمدو الله ملي كاين بحال هذاك الناس كاينين فوق هاد الارض، الله كيعطوك شي حاجة زوينة. خليني من الناس اللي كيسوقوا لك الالام، ولا يسوقوا لك بان الدنيا غداره، ولا كيسوقوا لك بانه بحال كيماركيتيو لك بانه الحياة راه عبارة على غدر وحرب وقتيله. الحياة راك احسن من هذيك، ماشي الله سبحانه وتعالى جابك لهاد الدنيا باش تقاتل مع خوك، ولا بانه ديك الكعكه قليله في هاد الحياة. بحال كتقول العياذ بالله، تقول بان الله فقير ولا الله تعالى هو الغني. يعني les opportunités اللي كاينين فوق هاد الارض راه كثير، وملي كتقول انت كتصرف بانه اللي حداك خاصك تحيد، هنا كتقول بانه الله تعالى فقير والعياذ بالله. كتقولها بالفعل ديالك، ولكن ملي كتقول كاين امل وكاين حياة كبيرة، واخا راه ما عايش ديك الحياة وكتطمح لها، راه تما كاينه كتكون الحياة كتكون بحال قلتي كتقول بان الله هو الغني. السريع كيقولوا لي هذا ابي ديال الغفاري، شريش او شريش. خليكم معايا. حنا غاديين دابا، هادي طريق ديال الغابة، طريق ديال الغابة اللي كاينة فيها اللي تصوبت هذيك الجردة ديال الرياضة، تصوبتها الجامع. شي حوايج زوينين كيتصاوبوا، بنادم خاصو غير يشوف ديك الجانب المشرق، يشوف ديك الجانب الحي، فهمتي، يحيي في نفسه، ما يكونش ميت، يكون مثلا يبغي راسو. وما تيق حتى حاجه، ما تيق حتى حاجه. ها هي مرا، اللهم بارك، سايقه طوبيس، مرا سايقه طوبيس. واحد كيقول لك راه ما كاينش الفرص، ما كاينش فرص الشغل. ها هي والله الا مرا سايقه طوبيس، اللهم بارك. تحيه، كراش نصورها ولكن جات ناقصه. اللهم بارك. يلا stop راسي شي. وهي سايقه بالرجال، هذوك الشوافريه ديال الطوبيسات كلهم مجموعين تما لابسين واحد الالبسة خضراء، يقدروا يبانوا لك راه. اللهم بارك. تحية تحية للمراة العامله. شحال من واحد يقول لك لا راه المراة خصها تبرك في الدار. كانت اوروبا كتبرك المراة في الدار، وراه كاع ما حنا دابا كنبغيو نحرقوا ليها. واحد القهيوه هنا نادي الفردوس، هذا salle ديال الانترنت كيجيو ليه الناس فالانترنت فيها. المهم salle مختلفة ديال القهوه، بغيتي تبريباري، بغيتي تحفظ، بغيتي شي حاجة كتجي لها. مشاهد. تلاقاو بعد قليل. وصلنا بلاصة الرياضة. وصلنا دابا. شي احنا دابا غادي نطيرو نتمشاو واحد شوية. نتمشاو واحد شوية نجريو الأجواء. اللهم بارك، الناس هما كيديروا الرياضة، كيديروا الرياضة الناس هنا كيتريضوا كيجريو. هي زوينة هاد البلاصة، هاد المنتجع اللي صوباتو جماعة، الصراحة والله شي زوين. شوف شحال ديال الناس، اللهم بارك. هنا l'autoroute، parfois كنكون غادي في ال transport كيبان ليا الناس هنا كيجريو، والله كيبقى فيا الحال. ترى ما كرهتش نهبط ديك الساعة من ال transport ونزيد نجري شوية وندير شوية ال footing، الحركات. ترى ملي كتهبط هنايا وملي كتمشي هنا وزعما كتنوي انك تجي هنا، والله واحد الحياة ليلة. هذه l'autoroute. تحية للناس اللي كيجريو، الصراحة كيعجبوني الناس كبار كيجيو هنا وكيبقاو يجريو، الصراحة والله العظيم كتفرح ليهم. كاين اللي هنايا تقريبا انا شي 5 سنين كنجي هنا، من 2019 ولا اكثر من 5 كنجي هنايا، راه باقيين الناس نفس الوجوه كنشوفهم كيدوروا هنا وكيجريو هنا، سبحان الله العظيم. كاين شي بنات، شي اساتذة، فهمتي، الناس مستويات، الطبقة المتوسطة، الطبقة الفقيرة، كاين شي وحدين من حدانا الطبقة الكادحه بحالنا، كاينين تما، كاين تما كيجيو هنايا. كاين اللي عنده السكر، كاين اللي مخرج ليه الطبيب انه خصو يتمشى شوية، انه خصو يجري، كاين اللي صافي يحس براسو بانه راه يقفرها، يولي بحال خالو ولا عمو مربي الكرش ومريح في الدار، كيقول لا خاصني من دابا نبدا نتريني، وكيتريني وهو باقي صغير. كاينين دراري هنا ناشطين واعرين، كاين شي دراري كيجريو تيجري ترى ما تقدرش تشدهم، تبارك الله، عدائين، كيبان لك عداء هذاك الدري. ترى واحد الجري اش غنقول لك، نعاود غادي من حداك شاري كتلقى شي عز، والله ما كذا شي عز، والله ما تقدر تشدو، والله لا قد تشدو. كاين عاوتاني كاينين ناس كبار، عاوتاني كاين شي ناس كبار سبحان الله العظيم. وعندهم واحد الرشاقه وواحد القوة باش كيجري، تبارك الله ما شاء الله. تحس بهم هنايا، فهمتي، كاينين شي رجاله كبار كيجري تا هو بحال شي واحد باقي صغير اللي عنده 50 عام وكيجري بحال عنده 24 عام، تبارك الله. ولكن كتلقى هذاك يعني هو كيحافظ على حياته من واحد الوقت، ماشي حتى لدابا. وكاين اللي يلاه بدا، ماشي عيب يلاه تبدا. وتحية انت راه زعما انت البلاد راه غاده مزيانه، باش نكونوا عاوتاني واضحين. هذا الشيء sport، تركز على هاد النقط الايجابية وسير تماك. علاش باقي كتقول بانه البلاد خايبة وبلاد ما عاطياش بلاد؟ غتبقى تقول بحال هكاك راه ما غنديرو حتى حاجه. نوض دير حتى اللي عليك، نوض حتى دير شي programme وبدا تكتسح وبدا كتعطي شي نموذج زوين، فهمتي، وكون مع الناس اللي مزيانين، وكون مع الناس اللي positifs، مع الناس اللي ايجابيين، راه مزيان. فهمت؟ مال هادي شنو؟ نقية الدنيا، نقية بخير، نقية. انت ما تخصكش دوي مع شي واحد يقول لك لا لا، لوح الزبل في اي بلاصه، لا راه باش يخدموا صحاب النظافه. شو على concept؟ يعني كدوي معاه كيقول لك لا لوح، ماشي مشكل، لوح في الزنقه. ملي كدوي معاه كيقول لك ولا راه باش عمال النظافة يخدموا. والله الا كان ليا واحد، شوف دابا مثلا واحد كتقول ليه نوض ما تلوحش الزبل في الزنقه، كيقول لي وراه باش عمال النظافة يخدموا، باش هو يبقى في ديك منطقة الراحة وما ينوضش وما يمنعش راسو انه ما يلوحش الزبل. شو على philosophie يا صاحبي، سبحان الله العظيم، على فلسفة عنده. بقيت كنشوف، قلت شو الذكاء ديال الانسان انه يبقى في منطقة الراحه، خطيرة جدا. خوت، نهاركم مبروك، نهار زوين. ديما دير بانه غدا غيكون زوين. اليوم باش ما عطى الله حاول تقاتل باش تخرجوا زوين هذاك النهار. ما خرج زوين، غدا حاول، قول غدا ان شاء الله غيكون زوين، غدا غيكون احسن. حتى الله تعالى عطاك هذاك ال cadeau، عطاك هذاك النهار cadeau، فهمتي؟ علاش ما يعطيش لهذاك الدري اللي تزاد 7 شهور ولا 15 يوم ولا 20 يوم، تزاد ومات؟ يوم القيامة يقدر يوقفك الله سبحانه وتعالى يقول لك شو دابا انا عطيتك يوم جديد، ماشي يوم، عطيتك 20 عام، عطيتك 60 عام، عشتيها غير هكاك. وهذاك الطفل المسكين اللي كيتمنى انه يبقى مع ماما، يبقى يعني يبقى تربيه حتى هو يشبع من ديك الام. ويوم القيامة باش تعرفوا بانه راه وقع فيه الحال هذاك الطفل، علاش ما شبعش من الام؟ يوم القيامة كيقول الله تعالى كما حرمتيني منها ما تدخلهاش النار. اذا راه كان محروم منها، راه ما كرهش هو، والله تعالى خداه من الحضن ديالها. اذا علاش انت اللي عندك 70 عام وعندك 60 عام وكتقول حياة ال famille؟ تفو على حياة. هاد الكلمة هاد اللي كتقول صعيبة، لأن غتحاسب عليها، وراك كتحاسب بعدا في الدنيا. شوف غير غتشوف غير المآسي اللي كدوز ويعني وديك الحياة. تحية البيم كامل، فكروني هادو ديال كازا وقيلا لا جاي من المحمدية، ديال كازا، ديال كازا. المهم خلينا في الموضوع. كيكون الانسان انه مثلا عاطي الله تعالى des options في حياته، عاطي بزاف الحوايج، وواحد الطفل كما قلنا بانه تحرم من الام ديالو في 3 سنين في غزه، تفرقات عليه قنبوله مع دوك الاعداء اللي يوما عن يوم كيحزنوا من القلوب ديالنا. صراحة ما كتلقى ما دير سوى انك تشري كوكا. العجيب في الامر كنلقى ناس حاط كوكا وحاط، احنا ماشي عنصريين، ولكن حاط شي منتوجات اللي كتضرب بها. صافي هما صرحوا لك بانه حنا مع اسرائيل. علاش غتحط دوك المنتوجات ديالهم اصاحبي؟ علاش؟ وحاطه وعادي، كيقول راه خويا واحد كوكا عادي. ودابا كنتي في غزة وهادي وولدك مثلا مات ولا تقتل ولا عمك ولا خالك، ما غاديش ديرو هكاك. ما كنحسوا بريوسنا، ما كنحسوش بالاخر. راه هنا فين كندويو على الاتحاد، هنا فين كندويو على انه حنايا كون يعرفونا الناس اللي فوق منا راه متضامنين مع بعضياتنا، راه غنهنيوهم، هما ما غيبقاوش خدامين بزاف، ما بقاوش خصنا كاع رئيس كاع. تقولي حنايا كنديروا خدمتنا، حتى شنو؟ علاش غتجي تامر علينا؟ حنا بخير مع خوتنا، حنا مع خويا بخير، انا مع جاري بخير، انا. يعني فهمتي كيفاش بغيت نقول لك. يعني حنايا عندنا مشكل، نهار اللي ما غيكونش عندنا مشكل غيفتح علينا الله تعالى. الله تعالى كيقول في الحديث، الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول في الحديث: كيفما تكونوا يولى عليكم. كيف ما نتوما كيجي واحد من وسطكم وكيولي امير عليكم ولا رئيس عليكم ولا مدير عليكم ولا شاف عليكم، يعني منكم نتوما وعارفكم، فكونوا مزيانين. وتحية لكم، صباحكم مبروك.